من المنتخب المغربي. دخلنا المباراة ونحن نعلم أننا سنواجه منتخبا. السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم إخواني، مرحبا بكم في فيديو جديد. إليكم تصريح محمد وهبي وإنريك هالاند بعد المباراة الودية التي شهدناها أمام النرويج في تحضيرات أو استعدادات كأس العالم أمريكا 2026. إليكم تصريح إنريك هالاند. بصراحة لم أكن أتوقع أن أرى هذا المستوى من المنتخب المغربي. دخلنا المباراة ونحن نعلم أننا سنواجه منتخبا قويا، لكن ما شاهدناه على أرض الملعب كان مختلفا تماما. رغم الأجواء المشمشة والحضور الجماهيري الكبير، لعب لاعبو المغرب بثقة كبيرة وتحكموا في إيقاع المباراة بطريقة مبهرة. ما صدمني أكثر هو السرعة في نقل الكرة والضغط المتواصل والانسجام الكبير بين جميع اللاعبين. في كل مرة كانوا يستعيدون الكرة كانوا يشكلون خطورة حقيقية. شعرت وكأنني أواجه منتخبا يعرف بالضبط ماذا يريد في كل دقيقة من المباراة. والحين سنرى ما قاله الناخب الوطني محمد وهبي للمباراة. أود أولا أن أهنئ اللاعبين على الأداء الذي قدموه في هذه المباراة الودية. لقد أظهروا شخصية قوية وانضباطا تكتيكيا كبيرا، لكن يجب أن نكون واقعيين، فهذه مجرد مباراة تحضيرية. الاختبار الحقيقي سيبدأ عندما تنطلق منافسات كأس العالم، وخاصة أمام منتخبات كبيرة مثل البرازيل. أريد أن أوجه رسالة إلى الجماهير المغربية: نحن لا نأتي إلى كأس العالم من أجل المشاركة فقط أو الاكتفاء بتمثيل مشرف. هذا المنتخب يملك طموحات أكبر من ذلك بكثير. الجميع يتحدث عن الإنجاز التاريخي الذي تحقق في قطر، لكن بالنسبة لنا أصبح ذلك من الماضي. هدفنا اليوم هو كتابة صفحة جديدة في تاريخ كرة القدم المغربية. نحترم جميع المنافسين، لكننا نؤمن بقدراتنا وبجودة اللاعبين الذين نمتلكهم. نريد الذهاب إلى أبعد نقطة ممكنة، ولما لا الوصول إلى النهائي والتنافس على اللقب العالمي. إخواني، وصلنا إلى نهاية الفيديو، إلى حلقة قادمة إن شاء الله، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.